وهي شو حيعملوا فينا بعدها. هو هون كان عم يحكي عنا شو رح يعملوا فينا، ايه بس هيك نحن شو حنعمل فيه، لانه حكي خطاب كله كان عم يحكي، مفكر عم يحكي سياسي، بس حكي شيء completely غير عن شو حتعملوا؟ ليك شو انه حكي، بس حكي قصص مزبوطه. ليش ما عم تتشكل الحكومة؟ كتير عالم عمال تسأل ليش. أولاً لأنه فريق الشونفيل ربح على فريق الرياضي بجدارة، وكان ال offense بتاعه وال defense تاعيته أقوى من فريق الرياضي. هلا عم نفكر نعيد التشكيلة مع عقاب يكون هجوم، حبيبي عقاب، نديم كمان دوري، وطبعا سامي جميل يكون ال playmaker، لنكون كلنا ايد وحدة. وبدي اقول شغلة، باراراباباب جنرال، باراراباباب جنرال.